هذا اسمه محراث عبد الله، جارنا كفيل ان شاء الله، ويعرفون هسه يسمعوني اعرفه لسه عدل الرجال. هذا قاعد على قمة جبل، على قمة تلة، هجموا علي 30,000 ايراني ما طلع واحد من عندهم. وحاي عمي يعرفها، الزلمه يعرفها، 30 تفاق، 30 صخام، 30 لطام، لا تغلبش ابوك ما غبلهاش. اي والله 30,000 وادي ذبح ذبح. هاي حاطين له رباعيتين واجوا بنص الوادي ما يدرون هجوم يريدون بالشيب ما خلى، ذبح نص الجيش من 10,000 15,000 قتال. هاتوا لي الكلب ده ما قدروا يوصلون لي. وحكيت لكم عن الشيخ البهائي رضوان الله عليه، من اجل هذا بالقهوه كان الشيخ البهائي حاط عصافير ياكل بيهن، عصافير ياكل بيهن. يضحك عليه ابو القهوه قال له طير لي ذن العصافير، قال لي هيك الشيخ البهائي طيار طارا. وهن ماكولات ما مذبوحات قاعد ياكل بيهن. يلتفت عليه اليد القحذيه يقول له يا هذا انت استخدمت هذا العلم، كيف لو كنت تملك ما املك؟ قال له ومن تملك؟ رمى السندانه مالته هاي الشاكوشه صارت ذهب. هو بس ممكن ما اشوف الراجل ده، هو بس ما اشوف. وارجع العصافير الى محلهن مذبوحات. هذا البهائي بهذا علمه والدنيا قالبها، صار هالكبرات امام الحداد. قال والله لدي من العلم ما يرهقك ويرهق من علمك، وعافى وراح. وهذا البهائي مشلب فيه.